وغفروا بنوالها كالمسيمي فطلوا بأكناف السجاف المخيم أصابك سهم أم بليت بنظرة وما هذه إلا سقية مرغم على شاطئ الوادي نظرت حمامة طالت علي حسرتي وتنهزمي فإن كنت مشتاقا إلى أيمن الحما وتهوى بسكان الخيام فأنعمي كأنما أشير إليها بالبنان كأنما أشير إلى البيت العتيق المعظم خذوا بدمي منها فإني قتيلها ولا مقصدي إلا تجود وتنعم ولا تقتلوها إن ظفرتم بقتلها ولكن سألوها كيف حل لها دمي أقول لها يا منية النفس أنني قتيل الهوى والعشق لو كنت تعلمي ولا تحسبوا إني قتلت بصارم ولكن رمتني من رضاها بأسمي تحسبوا إني قتلت بصارم ولكن رمتني من رضاها بأسهم مهذبة الألفاظ مكية الحشا حجازية العينين طائية الفم لا حكم لقمان وصورة يوسف ونغمة داود وعفة مريم أغار عليها من أبيها وأمها ومن خطوة المسواك إن دار في الفم أغار على أعطافها من ثيابها إذا ألبستها فوق جسم منعم وأحسد أقداحا تقبل ثغرها إذا أوضعتها موضع اللثم في الفم والله لولا الله والخوف والرجاء لعانقتها بين الحطيم وزمزم
تغار على أعطافها من ثيابها إذا ألبستها فوق جسم منعم وأحسد أقداحا تقبل ثغرها إذا أوضعتها موضع اللثم في الفم والله لولا الله والخوف والرجاء لعانقتها بين الحطيم وزمزم وقبلتها 99 قبلة مفرقة في الخد والكف والفم ثم تلاقينا وجدت بنانها مفضبة تحكي عصارة عن دمي وسدتها زندي وقبلت ثغرها فكانت حلالا لي ولو كنت محرمي وقبلتها 99 قبلة مفرقة بالخد والكف والفم وعيشكما هذا خضاب عرفته فلا تكو بالبهتان والزور مدهم ولكنني لما وجدتك راحلا وقد كنت لي كفي وزندي ومعصمي لما تلاقينا وجدت بنانها مخضبة تحكي عصارة عن دمي وسدتها زندي وقبلت ثغرها وكانت حلالا لي ولو كنت محرمي وقبلتها 99 قبلة مفرقة بالخد والكف والفم وعيشكما هذا خضاب عرفته فلا تكو بالبهتان والزور مدهم ولكنني لما وجدتك راحلا وقد كنت لي كفي وزندي ومعصم بكيت دما يوما نوى فمسحته بكفي فأحمرت بناني من دمي ولو قبل مبكاها بكيت صبابة أكنت شفيت النفس قبل التنزل ولكن بكت قبلي فهيجني البكاء لكن بكت قبلي فهيجني البكاء بكاها فقلت الفضل للمتقدم بكيت على من زين الحسن وجهها بكيت على من زين الحسن وجهها وليس لها مثل